السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول نكمل معكم هاد لابليكاسيون. اخر مره وصلنا لا كيستيون دو شنو قالوا لنا déterminer l'ensemble de définition de chacune des fonctions suivantes. نبداو بلا فونكسيون بتيتا ولا لا فونكسيون اللي سميتها في. هاد لا فونكسيون في راه هي هذيك اللي ما درتش في لابليكاسيون تاع الفيديو الاولاني. هاد 5 هاد. علاش؟ لان انا قلت لكم راه غادي نستعمل فيها لا بروبريتي ولا لا بروبوزيسيون 4 و 5. داكشي علاش خليتها جدرت مشيت عاود كتبتها في لابليكاسيون هذا. دونك لا كتبت لابليكاسيون 2 بتيتا. دونك الهدف من هاد لا كيسيون شنو هو ديتيرميناسيون تاع لونسومبل دو ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اللي معطيه في هاد الكا اللي هي لا فونكسيون سميتها في. دونك اون في دو اكس كتاسوسي لإكس شنو الراسين كاري تاع اكس موان زان كلشي فوا إلين دو اكس. مزيان. دونك الهدف هو قلنا هو ديتيرميناسيون تاع لونسومبل دو ديفينيسيون اي اون ولا الور ولا شي حاجه بحال هكا. دو في هو لونسومبل تاع لي زيكس ابارتيان لار تيل كو. دونك غنشوفوا المشاكل اللي عندنا هنايا. دونك اول حاجه عندي الالين داكشي اللي وسطها خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك خص تكون اكس ستريكتومون بوزيتيف. وما تنساوش راه عندي الراسين كاري داكشي اللي وسط الراسين كيفاش خص يكون بوزيتيف ماشي ستريكتومون بوزيتيف غير بوزيتيف. مزيان. دونك شنو غندير؟ غنمشي ندير طابلو د سين تاع اكس موان زان، غنمشي ندير طابلو د سين تاع الالين، وعاد من بعد ندير واحد لاكاز ندير فيها البرودوي. شنو غندير دابا؟ غندير داك البرودوي اكس موان زان فوا إلين دو اكس. كنقلبو فوقاش هادشي خص يكون بوزيتيف، ولكن ما تنساوش راه اكس خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك هنا اش غندير؟ غادي نخدم على ار كامله. مزيان. هاد اكس موان زان فين كتانولا؟ اكس موان زان كتانولا كون اكس ايكال 1. هاي. دونك الا رديتو البال هادي راه نديفيني على ار كامله. دونك هنا كندير هادي راها بينوم بولينوم دو دوغري 2. كنديرو هنا لو سين تاع ا. ملي كنقول ا كنقصد به الكويفيسيون تاع اكس، وهنا غيكون الاكس. مزيان. ولكن ردوا معايا البال الالين لا فونكسيون الين راها ما مديفينيش على ار كامله، هي مديفيني على ار ايطوال بلس لانترفال اوفير 0 بلس لانفين. دونك غندير هنا الزيرو وغنجي لهنا الزيرو وغندير بان لا فونكسيون راها ما معرفاش على موال لانفيني زيرو، هي معرفه غير من 0 بلس لانفيني. مزيان. وما معرفاش في الزيرو. مزيان. الالين دو اكس رجعوا معايا دابا لهاد العباد. لا بروبريتي ولا لا بروبوزيسيون 4 و 5. الالين تاع بسي فوقاش كتكون ستريكتومون بوزيتيف؟ الا كانت بسي الالين دو بسي في هاد الحاله بلاصه بسي كاينه اكس صافي، غير تما كاينه بسي وهنا كاينه اكس. دونك فوقاش كتكون الين دو اكس ستريكتومون بوزيتيف؟ كتكون الين دو اكس ستريكتومون بوزيتيف فوقاش؟ سي سولمون سي الا كانت اكس سوبيريور ستريكتومون من 1. واخا شنو هي الالين دو 1؟ الالين دو 1 هي 0. دونك الالين دو اكس كتكون ستريكتومون بوزيتيف سي سولمون سي اكس سوبيريور ستريكتومون من 1. مزيان. وشنو عندنا في لا بروبريتي 5؟ عندنا الين دو اكس هنا في سيميتها بسي. دونك الين دو اكس غتكون ستريكتومون نيجاتيف سي سولمون سي اكس انفيريور ستريكتومون من 1. ولكن راه من طبيعه الحال خص تكون ديك بسي سوبيريور ستريكتومون من 0. مزيان.
دونك بويسكو الالين ما مديفينياش من المولان فين زيرو، حتى هذا البرودوي ما غاديش يكون مديفيني. علاش؟ لان فيه لا فونكسيون الين. مزيان. دونك الالين الا رديتو البال هادو بجوج كيتانولاو في واحد، دونك البرودوي غادي يتانولا في لو ان. هنا الموا مع الموا غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف، وهنا البلس غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف. دونك شنو هي ديرو اف ولا ديتو فيها ودي؟ هو خص يكون خص يكون اكس ابارتير لانترفال اوفير 0 بلس لانفيني. هذا لانترفال هذا زيرو خارجه. واشنو اخر؟ وخص يكون هادي اكس موان زان لو تو فاكتور تاع الين دو اكس خصها تكون بوزيتيف. دونك فين بوزيتيف؟ راه ديما بوزيتيف. دونك شنو هو دي دو اف؟ هو 0 بلس لانفيني و 0 خارج. علاش؟ لان عندنا خص يكون اكس سيبيريور ستريكتومون من 0. علاش درت ما نقصت هنا واحد؟ علاش واحد ما نقصناهاش؟ لان قالوا لي هنا، لان هنا عندنا الراسين خص يكون بوزيتيف ماشي ستريكتومون بوزيتيف. ماشي مشكل الا كان ايكال 0. داكشي علاش الان خلينا الان ما حيدناش الان. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غنمشي لبي. دونك في بي قالوا لنا ولا قلنا اف دو اكس. شنو هي اف دو اكس؟ هي الراسين كاري تاع شنو؟ تاع الين اكس بلس 1 لو تو على 1 موان اكس. الوغ دونك دي دو اف دومين ديفينيسيون تاع لا فونكسيون اف هو لونسومبل تاع لي زيكس ابارتي ال ار تيلكو. هنا عندي ثلاثه تاع المشاكل. عندي المقام، عندي الالين، وعندي الراسين كاري. دونك اول حاجه المقام خص يكون ديفيرون دو زيرو. دونك خص تكون 1 موان اكس ديفيرون دو زيرو. علاش؟ لان كاينه في المقام. واشنو اخر؟ خص تكون وسط الالين خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. داكشي اللي ابليكيت عليه الالين خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. واشنو اخر؟ وداكشي كامل اللي ابليكينا عليه الراسين كاري، داكشي كامل اللي ابليكينا عليه الراسين كاري كيفاش خص يكون؟ خص يكون بوزيتيف. مزيان. دونك اول حاجه غنمشي نشوف بعدا. هادي راه باينه خص يكون اكس ديفيرون دو 1. هادي باينه. هادي خصني نمشي ندير طابلو سين تاع اكس بلس 1 وندير طابلو سين تاع 1 موان اكس، وعاد من بعد نشوف الكوسيون فين ستريكتومون بوزيتيف. غندير هنا اكس، هنا اكس بلس 1، وهنا غندير 1 موان اكس، وفي لاكاز الاخرانيه غندير الكوسيون كامل اكس بلس 1 على 1 موان اكس. خصنا نمشيو نشوفو فين ستريكتومون بوزيتيف على ار كامله. مزيان. اذا هادي كتانولا في موان زان وهادي كتانولا في 1 موان زان 1. دونك هادي كتانولا في موان زان. هادي فين كتانولا في 1. ولكن نردو معايا البال، هاد 1 موان اكس راه كاينه هنا في الدينوميناتور، دونك هنا ما غاديش يكون مديفيني. ولكن هنا بويسكو اكس بلس 1 كاينه في النوميناتور وتانولات في موان زان، دونك هادشي كامل غادي يتانولا في موان زان. مزيان. هادي بينوم كنديرو الفوق لو سين دو ا. ملي كنقول ا كنقصد به الكوفيسيون دو اكس. دونك شنو هو الكوفيسيون دو اكس؟ هو 1. دونك غتكون هنا بلس بلس وهنا غتكون موان. هنا شنو غندير؟ الفوق تاع الراسين كندير لو سين تاع ا. شنو هو ا؟ هو الكوفيسيون تاع اكس. شنو هو الكوفيسيون تاع اكس في هذه الحاله؟ راه هو موان اكس. ردوا البال هادي راه كتساوي موان اكس بلس 1. دونك الكوفيسيون هو موان زان. دونك غندير هنا موان وهنا بلس بلس. دونك ستريكتومون بوزيتيف على ستريكتومون نيجاتيف غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف، ستريكتومون بوزيتيف غيعطينا ستريكتومون بوزيتيف، وستريكتومون غيعطينا ستريكتومون نيجاتيف. دونك فين هادشي كيكون ستريكتومون بوزيتيف؟ كيكون ستريكتومون بوزيتيف
من الموان زان 1 لانترفال اوفير موان زان 1 لان في 1 راه ما مديفينيش اصلا ولكن في موان زان راه يقال زيرو حنا بغيناه ستريكتومون بوزيتيف دونك فين هادشي ستريكتومون بوزيتيف راه ستريكتومون بوزيتيف على هاد لانترفال هذا موان زان 1 وبجوجهم خارجين لا موان زان لا لان بغيناه ستريكتومون بوزيتيف في الان راه ما عرفناش شحال كتساوي ني با ديفيني ولكن في الموان زان راه كتساوي زيرو علاش الموان زان حيدتها لان بغيت ستريكتومون بوزيتيف مزيان دونك اش غندير غادي نمشي ناخذ سوا اكس بارتيال هنا عاد غنمشي نخدم على هادي غنمشي نشوف هادي فين بوزيتيف هادي راها انيكواسيون دونك غنمشي ناخذ سوا اكس بارتيال لهاد لانترفال هنا بمعنى اخر راه بحال بغيت نحل هاد لينيكواسيون مشيت حددتو دابا الدومين دو ديفينيسيون الدومين دو ديفينيسيون تاع لينيكواسيون راه هو هذا دونك غندير سوا x ابارتيال لموان زان 1 باقي خصني نشوف فين هادي بوزيتيف دونك اون ردوا البال بوزيتيف ماشي ستريكمون لان كاينه وسط الراسين خصها تكون غير بوزيتيف دونك اون الين تاع x بلس 1 كلشي على 1 موان x بوزيتيف سي سولمون سي غنمشي نرجع لا بروبوزيسيون دونك اش غادي نطبق لا بروبوزيسيون 4 غير هنا عندي ستريكت وهنا عندي او ايغال هنا عندي في لا بروبوزيسيون عندي ستريكت دونك هنا بويسكو عندي هنا او ايغال غنخليها او ايغال دونك اش كيعني هادشي كيعني بان داكشي اللي ابليكينا عليه اشنو هي الحاجه اللي ابليكيت عليها لهنا الالين هي بسي دونك يعني بان ديك بسي راه غتكون سوبيريور ستريكتومون 1 بسي في هذه الحاله هي اكس بلس 1 كلشي على 1 موان اكس خصها تكون سوبيريور ايغال اشنو عندي هنا عندي 1 دونك غندير هنا 1 مزيان يلا دابا كي داير هذا غنمشيو نشوفو دونك هنايا باش هادي راها انيكواسيون هنا ماشي غنمشي ندير طابلو تسين تاع هادي راه اما كندير طابلو تسين ملي تكون عندي في شي بلاصه زيرو سوبيريور من زيرو ولا شي حاجه المهم ملي تكون سميتو لينيغاليتي فيها زيرو دابا راه عندي 1 دونك لا ميثود اللي خصنا نديرو شناهي هي نجيبو هاد ال1 ونوحدو المقام حيت ملي غنجيب لا غتولي عندي انا زيرو حيت الطابلو تسين راه كنقارن مع زيرو فوقاش بوزيتيف وفوقاش نيجاتيف دونك هنا شنو غادي ندير ما غاديش نجيب انا الان هاد 1 مو اكس غادي نديها لنا غادي نضرب هنا في 1 مو اكس وهنا في 1 مو اكس غير هنا ملي تبغي تضرب في 1 مو اكس هنا غنضرب في 1 مو اكس باش نختزل بها ولكن رد البال ديك 1 مو اكس واش غادي تكون بوزيتيف ولا نيجاتيف ما عنديش الحق ندير هاد الميثود تنعرف داك العدد فاش غنضرب واش بوزيتيف ولا نيجاتيف باش نعرف واش غنغير لوردر ولا لا مزيان غنمشي نشوف دابا 1 مو اكس كي دايره ردوا معايا البال على هاد الدومين هذا فين خدام موان زان كي دايره 1 مو اكس كي دايره 1 مو اكس على موان زان على لانترفال اوفير موان زان 1 كي دايره راها ستريكتومون بوزيتيف دونك ملي غنضرب هنا شنو غندير غادي نضرب هنا في 1 مو اكس وغندير هنا اكس بلس 1 على 1 مو اكس ما غاديش نغير لوردر علاش لانني ضربت في واحد الغيال اللي هو ستريكتومون بوزيتيف وغندير هنا 1 فوا 1 مو اكس ولكن كل ما عرفتش لو سين راه ما غاديش نضرب ضروري خصني نجيب ديك الواحد ونوحد المقام دابا غتختزلنا هادي مع هادي غتبقى لنا اكس بلس 1 مزيان وشحال غيبقى لنا هنا دونك شي حاجه فوا 1 هي ديك الحاجه دونك غنجيب هاد الاكس لهنا دونك اول حاجه بعدا غتمشي ليا ديك الان مع الان حيت الا ديتها غندير هنا موان زو هنا موان زو عطاتنا 0 0 وغنجيب ديك الاكس عطاتني هنا 2 اكس عطاتني اكس ملي غنجيب هاد موان اكس غتولي بلس اكس اكس بلس اكس راه هي 2 اكس سيبيريور من 0 غادي نقسم هنا على 2 وهنا على 2 ملي غنقسم على 2 ما غاديش نغير لوردر علاش لان قسمت على 2 و2 راه غيال ستريكتومون بوزيتيف دونك ما غاديش نغير لوردر وغتعطيني هنا 0 على 2 اللي هي 0 دونك واش كيعني هادشي كيعني بان اكس ابارتي على شنو الزيرو بلس لانفيني مزيان دونك اشنو هو دي دو اف هو البلاصه فين هادي بوزيتيف هادي فين بوزيتيف
بوزيتيف على هاد لانترفال هذا 0 بلس لانفيني. ولكن عافاكم ما تنساوش راه خصك هادشي كامل ديروا ليه لانترسيكسيون مع هاد الكونديسيون مع هاد الكونديسيون. هنا فوقاش هادشي كيكون ستريكتومون بوزيتيف على هاد لانترفال موان 1. نورمالمون هنايا خصني ندير هنا سي سولمون سي وندير واخا اشنو خصني ندير هنا. خصني ندير لانترسيكسيون مع موان 1. نحيد هادشي هنا نخليها غير هنا مزيان. وما تنساوش راه خص يكون اكس ديفيرون دو 1. هنا راه اصلا ما كايناش الان راه خارجه. دو دي دو اف دوكا شنو هو الانترسيكسيون في هذه الحاله؟ هو 0 تالي حتى لواحد وواحد ما تنساوش راه خارجه. دونك هذا هو دي دو اف. هذا هو الدومين ديفينيسيون دو لا فونكسيون اف. نتمنى هادشي يكون مفهوم. دابا غادي ندوزو لا فونكسيون سي اللي هي لا فونكسيون اللي كاينه تمايا هي جي. اسمح لي عافاكم. شكي درت يلا تبعوا معايا هنا. دونك الدومين دو ديفينيسيون دو لا فونكسيون جي هو لونسومبل تاع لي زيكس ابارتيان تيل كو. يلا نحاولوا نشوفوا دابا دوكا اشنو هو المشاكل اللي كاينين. اول مشكل كاين هي كاين الالين داكشي اللي وسطها خص يكون ستريكتومون بوزيتيف. دونك خص هنا يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف وهنا خص يكون اكس بلس 2 تا هو ستريكتومون بوزيتيف. واشنو اخر هنا الالين راها كاينه في المقام. دونك خص تكون الالين دو اكس ديفيرون دو 0. نورمالمون هنا خص نكتب ا لا بيسونس 3 ولكن باش تكون شي حاجه ا لا بيسونس 3 ديفيرون دو 0 خص تكون ديك الحاجه اللي درت لها لا بيسونس 3 ديفيرون دو 0. واشنو اخر عاوتاني وهنا عاوتاني هاد الالين كامله راه كاينه في المقام. دونك خصها تكون ديفيرون دو 0 عاوتاني. مزيان دونك نكمل على هادشي. دونك خص يكون اكس سوبيريور ستريكتومون ا 0 وخص يكون اكس سوبيريور ستريكتومون من موان 2. دونك هنايا فوقاش الين دو اكس غتكون ديفيرون دو 0. نرجع لا بروبريتي. شنو عندي هنا عندي ايكال. دونك الين تاع شي حاجه كتساوي 0 اش كيعني هادشي بان ديك الحاجه ايكالا 1. دونك هنا عندي ليكيفالونس تاع جوج تاع لي بروبوزيسيون. انا شنو عندي هنا عندي ديفيرون دو 0. دونك غندير النيغاسيون تاع هادي. دونك الا كانوا هادو متكافئين النيغاسيون تاعهم غادي يكون متكافئ. شنو هي النيغاسيون تاع ايكال؟ هي ديفيرون. دونك النيغاسيون تاع هادي اللي عندي هنا راه هي هادي. دونك غتكون متكافئه مع النيغاسيون تاع هادي. دونك غتكون بسي ديفيرون دو 1. شنو هي بسي في الحاله؟ هي اكس. دونك اكس غتكون ديفيرون دو 1. هادي الين دو اكس ديفيرون دو 0 شنو هي معناتها؟ هي اكس ديفيرون دو 1. ما درت والو غير ابليكيت لا بروبوزيسيون 3. استعملت النيغاسيون تاع ديك لا بروبوزيسيون 3. ايوا شنو اخر من اخر خص تكون عاوتاني نفس لا بروبوزيسيون اللي غادي نطبق النيغاسيون تاع 3. خص تكون اكس بلس 2 فوقاش هادشي غيكون فوقاش هاد الالين تاع شي حاجه غتكون ديفيرون دو 0 الا كانت ديك الحاجه ديفيرون دو 1 ماشي 0. مزيان نتمنى شي يكون مفهوم. ردوا معايا البال. راه الا كان هنا اكس الا كان اكس سوبيريور ستريكتومون من 0 راه غادي يكون سوبيريور ستريكتومون من موان 1. دونك احتفظ غير بعدا علاش لان 0 راه سوبيريور ستريكتومون من موان 2. الا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف راه كيعني هادشي كيعني بان اكس راه غادي يكون سوبيريور ستريكتومون من موان 2. وخص يكون اكس ديفيرون دو 1
وخص يكون اكس ديفيرون، رجع بلوس دو لا جي غتعطيك ان موان دو اللي هي موان زان. دونك خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف، خص يكون اكس ديفيرون دو ان. وردوا معايا البال هاد الشرط بلا ما ديرو، راه الا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف، الا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف راه ستريك اوتوماتيكمون غادي يكون ديفيرون دو موان زان. دونك بلا ما دير الشرط هذا. علاش؟ لان هاد الشرط هذا كافي. الا كان اكس ستريكتومون بوزيتيف راه اوتوماتيكمون غيكون ديفيرون دو موان زان. دوكا شنو بقى لنا هنا؟ دوكا شنو هو شنو هي دي دو جي؟ خص يكون اكس ستريكتومون بوزيتيف، خص يكون ستريكتومون بوزيتيف، وخصنا نحيدو منها الان. دونك شنو هي الدومين دو ديفينيسيون؟ هي ار ايطوال بلس. علاش؟ لان عندي هنا اكس ستريكتومون بوزيتيف، دونك خص يكون بوزيتيف وخص يكون ديفيرون دو زيرو، لان عندي هنا ستريك. دونك خصنا نحيدو الزيرو، خصنا نديرو ايطوال، ولكن راه خصنا نحيدو الان. دونك غندير صوف لو سانغلوطون 1. مزيان. هاد الاسم لونسومبل هادي نقدر نكتبها بلي زانترفال. دونك الا بغيت نكتبها بلي زانترفال، دونك غندير هنا دونك دي دو جي. دونك هو شنو؟ هو من 0 حتى ل 1. خصني نقص ديك ل 1 انيون من 1 حتى بلس انفيني. هاد لونسومبل هادي ولا هادي راه هي هادي. غير ردوا البال الزيرو خص يكون خارج، لان عندي هنا ستريكتومون ولا هنا حيت عندي اطوال، وخص يكون اكس ديفيرون دو. دونك ديك ال خصنا ننقصوها. دونك خصني ندير هنا ان خارجه وهنا ان خارجه. نتمنى هادشي يكون مفهوم. في لا فيديو الجاي ان شاء الله غادي نخدم معكم لا بارتي سي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.